وطبعا دي وصفة ذكرت في كتاب العلاج بالأعشاب لعبد الملك بن حبيب، وذكرها أيضا ابن سينا، وهي عبارة عن بيضة وحرمل. هنمسك بيضة مسلوقة أو بيضة مشوية، وبعد كده نكسرها، وبعد كده نقوم بتقشير البيضة زي ما احنا شايفين الآن اهوت. بقشر البيضة ديت. وطبعا هي مفيدة جدا للناس اللي هي بيدخنوا كتير، ومفيدة للأطفال اللي هم عندهم كحة شديدة قوي. ونمسك حرمل، يفضل ان الحرمل يكون مطحون، بخلاف الحرمل اللي موجود عندي فهو حصى، ولكن يفضل ان هو يكون حرمل مطحون. والبيضة طبعا يفضل ان هي تكون نص سليق، يعني مسلوقة نص نص. ونمسك البيضة ونخلطها بالحرمل كده اهوت. وهذه ايه؟ البيضة. تمام. وبعد كده ناكل البيضة ديت يوميا على ريق النوم لمدة طويلة جدا، لحد ما تختفي تماما الأعراض اللي هي بتاعت السعال، الكحة الشديدة، أو يختفي البلغم. وعلى فكرة الوصفة ديت مجربة. ونقول بسم الله. المهم انك انت تكرر لحد ما ينتهي من عندك السعال والكحة الشديدة. ثانيا هي مفيدة جدا للناس المدخنين. والحرمل سبحان الله بيدخل في علاجات كتيرة جدا، منها الصرع، ومنها انتفاخ البطن، ومنها سلس البول، ومنها آلام البواسير، ومنها أيضا تساقط الشعر. والحاجات دي كلها هننزلها في وصفات قريب جدا. لو عجبك المقطع ما تنساش تضغط لايك وتدوس سبسكرايب وتشيره لأصحابك وأصدقائك. وجزاكم الله خيرا على حسن المتابعة.